الله خلاص، قرار ما في رجعة صراحة. قرار ما في رجعة. نجم السوري عمر السومة عم بفجر تصريح تاريخي ليعلن اعتزاله دوليا قبل مباريات كأس آسيا. وليه؟ لأنه انظلم، لأنه انهان، لأنه انذل من قبل إدارة المنتخب السوري. ما كان عارف، هيك فجأة قبل كم يوم من مباريات كأس آسيا خبروه معسكر إنه أنت منك موجود. وأنت بتعرف شو يعني عمر السومة منه موجود بالمنتخب السوري؟ القائد منه مستدعى على كأس آسيا، أهم بطولة للمنتخب السوري يشارك فيها. مثل كأنك عم تشوف رونالدو عم يتم استبعاده من المنتخب البرتغالي، ولا ميسي عم يتم استبعاده من المنتخب الأرجنتيني. نفس الشيء عم بيصير هلا حاليا مع عمر السومة. عمر السومة يلي يعد واحد من أفضل لعيبة عبر التاريخ عربيا، أفضل لعيبة عبر التاريخ عربيا، وأفضل هداف بتاريخ قارة آسيوية. آخر شيء بدي أقوله، حتى لو استبعدوه، إلا إنه هيدا الرجل تاريخه أكبر من تاريخ المدرب وإدارة المنتخب السوري بأكمله.